في غزوة مشهورة اسمها غزوة الغابة أو غزوة ذي قرد. كان سلمة بيحرس إبل ومواشي النبي مع غلام صغير اسمه رباح. في نص الليل هجم عليهم مشركين وسرقوا المواشي وقتلوا الراعي. رباح جري بسرعة للنبي، وسلمة طلع فوق الجبل وفضل ينده: يا صباحاه، يعني الحقونا في مصيبة. وبدل ما يستنى حد يجي يساعده، لأ، سلمة جري ورا المشركين لوحده، وهو بيجري يضرب خيولهم بالسيف ويرميهم بالسهام، وكل ما يسيبوا حاجة من اللي سرقوها سلمة يروح يحط حجر فوقها علشان الصحابة يعرفوا مكانها. وكان كل شوية يهتف ويقول: أنا ابن الأكوع، والنهاردة يوم الرضع، يعني يوم هلاك الأشرار. النبي بعد شوية بعت فرسان يساعده زي أبو قتادة والأخرم، وفعلا لحقوا بالمشركين. أبو قتادة قتل قائدهم، وسلمة كمل مطاردة اللي فضلوا هربانين، وفضل وراهم لحد ما وقعوا من التعب وكانوا هيشربوا من بير، لكن سلمة لحقهم قبل ما يشربوا نقطة مية. بعد كل ده رجع للنبي وقال له: يا رسول الله، اديني 100 واحد أرجع أكمل عليهم. النبي ضحك لدرجة إن نوره بان من ضحكته، وقال له: خلاص، هم خلاص جريوا على أرض غطفان. وبعد شوية جه راجل من غطفان قال للنبي: أنا شفت المشركين هناك كانوا عاملين أكل، بس أول ما شافوا سواد واحد جاي من بعيد قالوا ده سلمة، فجريوا وسابوا الأكل قبل ما يستوي. ياه، تخيلوا البطل ده خلى جيش كامل يهرب منه. علشان كده النبي قال: خير فرساننا اليوم أبو قتادة، وخير رجالتنا سلمة. واداله سهمين، سهم الفارس وسهم الراجل، وده شرف كبير قوي